السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نديرو التتمة التيدي الأول ديال بيوفيزيك. غنديرو ليكزيرسيس الثاني. نص التمرين كيقول دون ان récipient séparé en deux compartiments 1 et 2 par une membrane dialysant on verse 1 litre d'eau dans chaque compartiment. بالنسبه لنا المعطيات ديال التمرين راهم مقلوبين. ان هنايا اون اجوتي دون compartiment 1 4 مليمول دو CaCl2 اون بلس كاين واحد لا كونتيتي دو بروتيين ليغ 14 زيزيون Ca2+. داكور، يعني كومبارتيمون 1 فيه 4 مليمول دو CaCl2 زائد عنده واحد لا كونتيتي دو بروتيين ليبر اللي مزي معاه واحد 14 ديال لي زيون ديال CA2+. بالنسبه كومبارتيمون 2 شنو فيه 6 مليمول دو CaCl2. صافي هادشي كاين في المعطيات ا ليكيليبر اون ميزور اون دي دي بي دو 17.4 مليمول. بالنسبه لهاد دي دي بي اش كتعني؟ هي البوتونسييل ممبرانير ولا دي دي بي ولا دلتا في. دونك هذه حاجه وحده. مزيان، نحاولوا نبدلوا هاد المعطيات على شكل رسم. ان عندنا هنايا واحد الكومبارتيمون، قال لنا هنايا عندنا جوج ديال لي كومبارتيمون 1. نحاول نكبر احسن. دونك هذه ما كاينش. عندنا كومبارتيمون 1 كومبارتيمون 2. عندنا هنايا حطينا 1 لتر 1 لتر وي 1 لتر ديال لو. هو راه فين مكتوبه 1 لتر دلو، و حتى هنايا 1 لتر ديال الماء. زائد كومبارتيمون 1 حطينا فيه 4 مليمول ديال CaCl2 زائد 4 مليمول د CaCl2. وبالنسبه لهنا كومبارتيمون 2 فيه 6 مليمول ديال CaCl2. وما نساوش ان كومبارتيمون 1 فيه بروتيين، واحد البروتيين اللي على هذا الشكل داير هكا. مزيان، دونك هنا باش نحط هادو هنايا وهادو هنايا خصني نتفاعلهم مع الماء، انهم ضروري يعطيوني شي حاجه مع الماء، حيتاش CaCl2 اللي غيتفاعل ليا مع الماء يعطيني شي حاجه. وبطبيعه الحال البروتيين ديال CA2+ 14 اللي عنده 14 ديال لي زيون ليبر حتى هو غيتفاعل ليا مع الماء ويعطيني شي حاجه. دونك نحط المعادله ديالي. عندي CaCl2 مع الماء غيعطيني Ca2+ بلس Cl-. يعني سواء في كومبارتيمون 1 ولا في كومبارتيمون 2. دونك الاول لقيناه، غنمشيو للثاني ديال بروتيين CA14. اش غيعطيني هذا؟ غيعطيني بروتيين بلس CA2+. دونك شحال CA2+ اللي بغا اللي عندي 14. هي 14 هذا بلس. دونك هذا يكون نيجاتيف باش يكون عندنا لي شارج متقادين، حيت هنايا زيرو ديال لا شارج وحتى هنا خص يكون عندنا زيرو ديال لا شارج باش يكون هادشي في اليكيليبر. عندي هنايا موان، هنا بلس غيكون هنايا موان. عندي هنايا 14 في جوج هي 28، خص حتى هنا يكون فيه 28. دونك كنضربو هنا في 28 نيجاتيف 28 بوزيتيف هو زيرو، يعني زيرو يعني هادشي مزيان. يعني داكشي اللي قرينا في الباك، ان الجدول الوصفي مثلا هنا كيكون فيه ان في الحاله البدئيه، وهنا كيكون فيه زيرو، وفي الحاله النهائيه مثلا كيكون هنا ان موان اكس، وهنا كيكون فيه اكس. وبطبيعه الحال حتى هنا مثلا هنا كيكون عندنا في ان، وهنا كيكون زيرو ان ناقص اكس. هنا كيكون فيه
28 اكس، وهنا يكون فيه 14 اكس. عفوا هنايا نسيت واحد جوج هنايا، حينتاش سي ا دو بلس دو سي ال موان، ها هي واحد جوج سي ال موان هنايا راه نسيتها عفوا كنعتذر. دونك غتكون هنايا جوج اكس، يعني سي ا سي ال دو الا كنت غادي تدفع ليا المعلومه، دونك يعطيني سي ا دو بلس بلس دو ديال سي ال موان سي ال دو. سي ال دو يكون جوج ديال سي ال موان. صافي هاد زادو غنطبقو عليها في كومبارتيمون. شحال عندي هنايا، شحال عندي اصلا في مثلا هنا عندي كومبارتيمون 1 عندي فيه سي ا دو بلس، وهنا يكون عندي فيه سي ال موان، ياك عندي يكون في سي ال موان، ونفس الحاجه يكون سي ا دو بلس وهنا يكون عندي فيه سي ال موان. وهنا في كومبارتيمون 1 غيكون عندي واحد البروتين، يعني زايد عندي واحد البروتين موان. غنحط لي كونسونطراسيون ديالهم مثلا كل واحد شحال كيساوي. بالنسبه لسي ا دو بلس شحال عندي كميه سي ا دو بلس هنايا، شحال عندي فيه؟ عندي فيه واحد، عندي واحد. دونك هاد ان اش كتساوي؟ هاد ان كتساوي 4 مليمول. دونك غتكون هنايا 4 موان اكس. منين جات هاد اكس؟ جات من هنايا. بالنسبه لسي ال موان غيكون حتى هو 4 ناقص اكس، ولكن شحال من سي ال موان عندي؟ هو عندي جوج ديال سي ال موان. دونك هادشي كامل غنضربو في جوج، جوج في 4 8، وجوج في اكس جوج اكس، ها هي 8 ناقص جوج اكس. وبالنسبه للبروتين شحال عندي فيه؟ عندي 28 اكس، ها هي 28 اكس. دونك هاد 28 اكس ولكن مزدي معاه واحد سي ا دو بلس، دونك في كومبارتيمون 1 ما كاينش غير سي ا دو بلس واحد ديال سي ا سي ال 2، لا كاين حتى داك سي ا دو بلس اللي جا من البروتين. دونك غنديرو سي ا دو بلس ديال سي ا سي ال 2 زائد ديال البروتين. دونك هنايا غنزيد ليه شحال؟ غنزيد ليه هاد 14 ديال سي ديال اكس. دونك هنايا غنزيدو ليه 14 اكس باش تولي 4 ناقص 13 اكس. ونفس الحاجه هنايا عندنا ان ناقص اكس، دونك غتولي 6 مليمول ناقص اكس. و حتى هنايا غيكون 6 مليمول ناقص اكس، ولكن عندنا جوج ديال سي ال موان غيوليو 12. هنا يكون زائد اكس، هنا يكون زائد. علاش درت زائد؟ مثلا الا قلنا ان هاد الكومبارتيمون 1 كيعطي الكومبارتيمون 2، مثلا كومبارتيمون 1 كيعطي الكومبارتيمون 2، كيهز لي موليكول اللي كاين هنا، مثلا كيهز الجزيئات اللي كيدوز من لا مومبران ديال لي زون، كيجيو من هنا كيتزادوا لينا هنا، دونك كينقصوا من هنايا وكيتزادوا لينا هنايا. المهم نتوما فهموها بهذه الطريقه باش تجيكم ساهله، شي حاجه كنقص هنا وكنزيدوها هنايا صافي. ودابا غنشوفوا السؤال واش كيقول لينا. قال لك ديكري quantitativement les flux de matière initialement. يعني هنا غنشرحوا ليهم هاد لي ماتيير كيفاش كيدوزو صافي. المهم انا كتبت الجواب ديالو، ها هو. قال لنا على السؤال الاول، قال لي لي فلو et du milieu plus concentré vers le milieu moins concentré، حيتاش هادشي اللي كيطرا لينا في initial. وبالنسبه كيمشي لينا من كومبارتيمون 2 لكومبارتيمون 1، غنبينوا كيفاش كيمشيو لنا من كومبارتيمون 1 لكومبارتيمون 2 ولا من كومبارتيمون 2 لكومبارتيمون 1. هنايا باقي ما عرفناش فين كيمشيو لينا لي مولكيول، واش من كومبارتيمون 1 لكومبارتيمون 2 ولا من كومبارتيمون 2 لكومبارتيمون 1. هنايا غنشوفوه في السؤال الثاني. السؤال الثاني قال لنا السؤال الثاني calculer à l'équilibre les concentrations des différences d'ions dans chaque des compartiments. Donc غنحسبوا les concentrations ديال CA2+, CL- compartiment 1 compartiment 2 و les protéines تا هو بطبيعه الحال. دونك غنحسبوا هادشي كامل في السؤال الثاني.
اول حاجه في السؤال الثاني شنو عندنا اليكيليبر. دونك شرحت لكم في الفيديو الاول كيفاش كيكون عندنا اليكيليبر. كيكون عندنا بوتونسييل ممبغانير ناقص بوتونسييل ديال لي زيون كيساوي زيرو. اللي ما فهمش هذه القضيه يرجع للفيديو الاول، راه شرحت فيه هذه كيفاش كنديمونطريها. دونك بوتونسييل ممبغانير كيساوي بوتونسييل ديال لي زيون. صافي مثلا هنا لي زيون كاين بوتونسييل ديال سي ا دو بلس كيساوي بوتونسييل ديال سي ال موان. هادشي كامل كيكون عندنا في اليكيليبر. دونك انا غنحسب عندي بوتونسييل ممبغاني هو كيساوي 17.4 ملي فولت 17.4 ملي فولت. وغنحسب يعني نحسب نيشان عندي بوتونسييل ممبغاني كيساوي موان ار فوا تي على زد فوا اف فوا الإلين ديال كونسونطراسيون سي إل موان في كومبارتيمون 2 مثلا على كومبارتيمون سي إل موان كومبارتيمون 1. بالنسبة لكومبارتيمون 2 على كومبارتيمون 1 كيفاش احتجبتها؟ عندنا بوتونسييل ممبغاني اللي كيساوي دلتا في شحال كيساوي ليا 17 فاصلة شحال فاصلة 4 ملي فولت فاصلة 4. دونك 17.4 عندي كبر من صفر. يعني شنو؟ ان دلتا في كبر من صفر. يعني اش كيعني لي؟ ان دلتا في كبر من صفر عنده جوج احتمالات. ممكن تكون في 1 موان في 2 اكبر من زيرو، ولا في 2 موان في 1 اكبر من زيرو. ياك هنا كيفاش غنعرفوا؟ هنا من خلال هادشي اللي عندنا هنايا في كومبارتيمون. شحال عندنا هنا في كومبارتيمون 1؟ كومبارتيمون 1 عندنا فيه 4 ملي مول، وكومبارتيمون 2 عندنا فيه 6 ملي مول. دونك الا درنا 4 ناقص 6 غتعطيني ناقص 2. دونك الا عطاتني ناقص 2 غتعطيني سالبه. يعني غندير كومبارتيمون 2 ناقص كومبارتيمون 1 6 ناقص 4 باش تعطيني شي حاجه موجبه. دونك غندير الاحتمال الصحيح اللي عندي هو هذا، هو في جوج ناقص في 1. داكشي علاش درت كومبارتيمون 2 على كومبارتيمون 1، حيتاش هادي ممكن نفسرها الا دخلت لي الين. هنا ندير الالين ديال كونسونطراسيون سي ال موان كومبارتيمون 2 ناقص الالين ديال كونسونطراسيون سي ال موان ديال كومبارتيمون 1. هي في 2 كومبارتيمون 2 ناقص كومبارتيمون 1 في 2 ناقص في 1. هادي مفهومه؟ دونك نكملوا. عندنا بوتونسييل ممبغاني كيساوي موان ار فوا تي على زد فوا اف فوا الإلين ديال سي إل موان كومبارتيمون 2 على سي إل موان كومبارتيمون 1. بالنسبه هنايا عندي ناقص والزيد. اش كيساوي الزيد ديال سي إل موان؟ بطبيعه الحال حتى هو كيساوي ناقص، يعني ناقص مع ناقص غيولي عندي زائد. دونك هذه تكون زائد وهاد الزيد غتمشي ليا، حيتاش الزيد كتعني لا شارج. الزيد هي ناقص ديال سي إل موان غتولي ناقص مع ناقص ديال هنا غتولي زائد. يعني الزيد صافي مشات. يعني بوتونسييل ممبغاني كتساوي ار فوا تي على اف فوا الإلين على سي إل موان كومبارتيمون 2 على سي إل موان كومبارتيمون 1. يعني غنحاول نطبق داكشي اللي عندي في لي دوني اللي فاش قالوا لينا باللي ان تي كتساوي 18.5 دوغري سيلسيوس، وعندنا ار فوا تي على اف فوا 2.3 كتساوي 85.8. دونك باش نستعمل هذا المعطى خصني نرجع هادشي هكا. غنضرب هذا في 2.3. بوتونسييل ممبغاني كيساوي ار فوا تي على اف فوا 2.3. الا درت هنا في 2.3 دونك هاد الإلين غنعوضها اللوغ، غتولي اللوغ ديال كونسونطراسيون سي إل موان كومبارتيمون 2 على كونسونطراسيون سي إل موان ديال كومبارتيمون 1. غنكمل. انا اللي محتاج هنايا هما لي كونسونطراسيون نخرجهم. دونك غندير تطبيق عددي. هذا عندي فيه 17.4 ملي فولت كيساوي هذا عندي فيه شحال؟ هو عندي فيه 57.8. غنحط 57.8 مضروبه في اللوغ ديال هذا سي إل موان
كونسونطراسيون في كومبارتيمون 2 ديال سي ام كومبارتيمون 2 اش كيساوي؟ الا شفنا في كونسونطراسيون كومبارتيمون 2 سي ام كيساوي 12، كيساوي 12 زائد اكس، وبالنسبه لسي ام كومبارتيمون 1 كيساوي 8 ناقص جوج اكس. غنعوضهم، جوج زائد جوج زائد شحال مازال 12 ماشي جوج، 12 زائد جوج اكس 8 ناقص جوج اكس. هادشي اللي عندي. كنعتذر الكاميرا ما كتبينش مزيان. المهم غنجيب هذا لهاد الطرف، غتولي 17.4 على 57.8 كيساوي لوغ كيساوي اللوغ ديال 12 زائد جوج اكس على 8 ناقص جوج اكس. 12 زائد جوج اكس على 8 ناقص جوج اكس. دونك باش نحسب هذا الشيء نحسبوه في كالكولاتور غيعطيني 0.301 كيساوي اللوغ ديال 12 زائد جوج اكس على 8 ناقص جوج اكس. بالنسبه لهذا باش نحيد اللوغ خصني نطلع على 10 نضرب 10، يعني اللوغ ديال 10 نضرب في 10 ضربته في 10 يعني يمشي هادشي كامل. دونك يولي 10 أس 0.301 كيساوي 12 زائد جوج اكس على 8 ناقص جوج اكس. هادشي كامل واش كيساوي؟ يعني عندي 10 أس 0.301 كيساوي 1.99 تقريبا هي نيت جوج. جوج كيساوي 12 اكس 12 زائد جوج اكس على 8 ناقص جوج اكس، يعني نخرج اكس فقط. يعني هادشي كامل باش نخرج اكس شحال كيساوي. دونك غنديرو نجيبو هذا لهاد الطرف غيولي 8 ناقص جوج اكس كيساوي مضروبه في جوج، هادشي كامل مضروبه في جوج كيساوي 12 زائد جوج اكس و غنضربو 16 ناقص 4 اكس كيساوي 12 زائد جوج اكس. غنجيب هذا لهاد الطرف وهذا لهاد الطرف غيولي 12 ناقص 16 عفوا ناقص 12 كيساوي جوج اكس زائد 6 اكس. غيولي عندي هنايا 4 كيساوي 8 غيولي هنايا جوج هنايا 4 غيولي 6 اكس. دونك اكس كيساوي 4 على 6 كيساوي جوج على 3 كيساوي 0.66. يعني شنو؟ ان عندي كونسونطراسيون ديال سي ال موان كومبارتيمون 1 كونسونطراسيون سي ا دو بلس كومبارتيمون 1 ولا نجي نديرهم هنا نيت فاش عندي مرتبين. عندي هذا التتمه ديال السؤال الثاني. لا ديال السؤال الثاني غندير سي ال موان كومبارتيمون 1 سي ال موان سي ا دو بلس كومبارتيمون 1 وغندير واش كيبان كيبان غندير بروتيين نيجاتيف ديال كومبارتيمون 1 وغندير سي ال موان كومبارتيمون 2 وغندير سي ا دو بلس كومبارتيمون 2. هذا ديال سي ال موان اش كيساوي ليا؟ هو كاين هنا في الجدول. عندنا سي ال موان كومبارتيمون 1 كيساوي 8 ناقص جوج اكس، هي 8 ناقص جوج اكس، و سي ا دو بلس كومبارتيمون 1 درنا فيه 4 ناقص اكس زائد 14 اكس اللي كيساوي 4 زائد 13 اكس. وبالنسبه للبروتيين كيساوي 28 اكس. وبالنسبه لسي ال موان كومبارتيمون 2 كيساوي 12 زائد اكس.
و سي ا 2 بلس كومبارتيمون 2 كيساوي 6 زائد اكس. يعني هنايا ما بقى لي الا نعوض ديك 0.66 في لي زيكسات اللي عندي هنايا. هاد 0.66 اللي خرجت ليا هنايا غنعوضها في اكس كاملهم اللي عندي. ماشي حسبت ديال سي ان موان غنعوضو في سي ان موان بوحدو، لا حسبت سي ان موان غير باش نخرج القيمه ديال اكس شحال كتساوي. يعني يمكن ليا نحسبها بسي ا 2 بلس، يعني باش ما حسبتها. دونك نعوضو عندي 8 ناقص جوج مضروبة في 0.66. هنايا اللي عندي هنايا 4 ناقص زائد 13 مضروبة في 0.66. عندي هنايا جوج، لا هنايا 28 عفوا 28 مضروبة في 0.66. هنايا 12 زائد 0.66 وهنايا 6 زائد 0.66. بالنسبة لسي ان موان كومبارتيمون 1 غيخرج ليا فيه 6.68 مليمول على اللتر لأن كونسونطراسيون. بالنسبة لسي ا 2 بلس كومبارتيمون 1 غيعطيني 12.58 مليمول على اللتر. وبالنسبة للبروتيين غيعطيني 18.48 مليمول على اللتر. وبالنسبة ل سي ان موان كومبارتيمون 2 إلا حسبتها بكالكولاتيس غتخرج ليك 13.32 مليمول على اللتر. وبالنسبة ل آخر حاجة سي ا 2 بلس كومبارتيمون 2 غتخرج لينا 6.66 مليمول على اللتر. هاد السؤال الثاني سالينا هادشي اللي كاين في السؤال الثاني، نخرجوا لي كونسونطراسيون ديال شاك ديال كومبارتيمون 1 و كومبارتيمون 2 اللي عندنا. السؤال الثاني الثالث، calculer la pression mécanique qu'il fut existe pour maintenir le niveau initial précis. بالنسبة للسؤال الثالث انني قلبت على هاد البريسيون ميكانيك ما لقيتهاش في الكور ديال البارتي الاول، ما لقيتهاش يعني ما دارهاش لكم البروف. و يعني قلبت على لي بريسيون اللي كاينين عندنا في البارتي الاول في البارتي الثاني اللي كتشبه البريسيون ميكانيك، ما لقيتش الا علاقه ديال البريسيون اوسموتيك. بريسيون اوسموتيك هي اللي استعملنا في جميع التيدي في التيدي الثاني، وهي اللي زيد طبقتها لكم في السؤال الثالث. بالنسبه للبريسيون ميكانيك ما لقيتهاش في الكور ديال البارتي الاول، وحتى في البارتي الثانيه ما فيهاش، يعني بالنسبه لهذه ما كايناش. دونك الا قلبت عليها مره اخرى ولقيتها راه غنديرها لكم في الفيديو ولا غنصيفطها لكم في الميساجات، ولا اللي صيفط لي راه غنصيفطها ليه. راه كاينه نمره التليفون ديالي هنايا في واتساب، اللي بغى شي حاجه مرحبا به. دونك غندي مونطري لكم هي الاولى العلاقه منين جات. ان عندنا اول حاجه دلتا، عندنا ديك سميتها الثابته ديال الغازات غاز بارفي، الكونستون ديال غاز بارفي اش كتقول لنا ان عندنا دلتا بي فوا في كيساوي ان فوا ار فوا تي. يعني حنا شنو بغينا هاد لا بريسيون دونك دلتا بي كتساوي ان فوا ار فوا تي على في، وهاد ان اش كتساوي فوا سي فوا في. دونك الا بغيت نعوضها تولي سي فوا في فوا ار فوا تي على في. دونك غتمشي لي هاد في مع هاد في غيولي عندي دلتا بي كيساوي سي فوا ار فوا تي. بالنسبه لتي عندنا ار عندنا، وبالنسبه للكونسونطراسيون راه حسبناهم كاملهم في السؤال الثاني. داكشي علاش استعملت هاد العلاقه ديال بريسيون اوسموتيك، حيتاش عندنا جميع المعطيات. يعني ما جيتش هكاك استعملتها، حتى لقيت بلي ان عندنا جميع المعطيات ديالهم. عندنا لي كونسونطراسيون حسبناهم في السؤال الثاني، وعندنا اير لو كونستونت بارفي اللي كتساوي 8.32، وعندنا لا تمبيراتور عطاو لينا في المعطيات اللي هي 18.5. عندنا هادي 18.5 دوغري سيلسيوس، يعني نحولها لكلفن
وعندنا هاد اغ كتساوي 8.32. وبالنسبه للكونستونط غنديرو لي كونستونط ديال كومبارتيمون 1 ناقص كونستونط ديال كومبارتيمون 2. يعني غنجاوب عليها ان دلتا بي كيساوي ار فوا تي فوا لي كونسونطراسيون ديال كومبارتيمون 1 ناقص كونسونطراسيون ديال كومبارتيمون 2. دونك غندير سي ا دو بلس ديال كومبارتيمون 1 زائد سي ال موان ديال كومبارتيمون 1 زائد لي بروتين ديال كومبارتيمون 1. هادشي كاملو ناقص سي ال موان ديال كومبارتيمون 2 زائد سي ا دو بلس ديال كومبارتيمون 2. صافي ما بقى ليا الا التطبيق عددي ابليكاسيون نيميريك. يعني دلتا بي كيساوي ار يعني 8.32 فوا طومبيراتور. لا طومبيراتور عندي هنايا عندي لا طومبيراتور كتساوي 18.5 زائد 273. هادشي كامل مضروبه في لي كونسونطراسيون. عندي سي ا دو بلس كومبارتيمون 1 كيساوي ليا 12.58 زائد سي ال موان كومبارتيمون 1 6.68 زائد غنكمل لكم هنايا لي بروتين خرج لينا فيه 18.48. هادشي كامل ناقص سي ال موان كومبارتيمون 2 كيساوي ليا 13.32 زائد اخيرا 6.66 كومبارتيمون 2. وهادشي كامل كيساوي دلتا بي كيساوي ندير كالكولاتريس عندنا 8.32 مضروبة 18.5 زائد 273 مضروبة في كونسونطراسيون عندنا 12.58 زائد 6.68 زائد 18.48. هادشي ناقص مع 13.32 زائد 6.66. هادشي كيساوي لينا كيساوي 43,072 باسكال. يعني 4.43 في 10 أس 3 باسكال كتساوي 43 كيلو باسكال. صافي هانتوما جاوبتو على التمرين الثاني كامل. المهم الله يوفق الجميع، واللي بغى اي حاجه مرحبا به في الخاص.